Donc خلاص l'événement وربحت numéro 1 في catégorie تاع الحديد والالومنيوم. المهم المشاركة وال message يوصل، ما ترموش، واللي يرمي ينقي من وراه. هذه هي البيئة في خطر، فحافظوا عليها. وشكرا لكم، تحياتي. على خير، يوم جديد وفيديو جديد كالعادة. بعد ما ربحنا في تحدي تاع جمع النفايات والركض في الصابلات، Skechers ممول تاع التظاهرة مع أوريدو عطانا احنا الفائزين بالجائزة الأولى هدية باش نختاروا حذاء رياضي من عندهم. فأنا رايح فاخذوكم معايا إن شاء الله. في الأخير راح نوري لكم كل الهدايا اللي عطاوها لنا. يلا ما تروحوش بعيد. هذه هي البطاقة تاع الهدية، donc من عند Skechers Footland. هذه هي اللي ناخذ بها الهدية. بقاو معنا. عند Skechers كما قلت لكم، هنا رانا في la rue العربي بن مهيدي. ربحنا البارح ودوك رانا نخيرو le cadeau. هاد la carte cadeau تاع Skechers، وراني حاير واش نخير. المهم بعد تعرفوا واش خيرت. Let's go.